هاي راني وليت. واش جماعة، معكم لامين. You cringe you lose، من الاخر. هاي don't forget to subscribe. اخطاء تدمر ستايلك. يرحم شوف بابك. هنا في التقاشر طالعين، خطا خطا، ديما خلي التقاشر ما بين مزيان. القميجه ما تكونش مسدوده، ديما كنحلو جوج صدايف على الاقل. ها لا هبطتي الكمام خطا، ديما طلع. اسمح لي، c'est bon. How to be stylish ريكي، you take advice تاع style من عند هذا. اخطاء تدمر ستايلك. اسمي داير درجة عشكون انت déjà. انا هذاك السيد اللي راهو من اللور هذا يا خو، اني هكذا هكذا قاعد هنا يا ربي يا ربي، يدخل عليا بابا نشوف عفايس واحد اخرين، ما يدخلش عليا نشوف هاد ال cringe. ايش مخلوعة فيه. لا مسكين، لا لا، les commentaires هما اللي toujours يقتلوا بالضحك. قال لك جيسيكا بيرسون كان ما قراتش في هارفارد، جيسيكا بيرسون تاع Suits. وشنو هذه؟ bestie كل ما شافني ادخل عالم الحب. Bestie. Are you sure about that? ربي والوالدة نتمشى وحدي ما عنديش بوطة، اللي قرب عندي الضرب والجرح العبدي. اها يا الغنية قبل بعدا في البار هكذا be like monsieur جينيريك رايسينجر، قلت لنا باللي الجرح والضرب العمدي، ياك استعرفت في هذه الاغنية. هذا انت اللي راهو يقول هذه. بصح سيد القاضي ولا ماشي تسمى انا كنت نقصر، بصح السيد جينيريك رايسينجر راك في الست وتشو كاع ضرب وجرح عمدي. وكاينوا له الفيديو يا تفهم كلش من اللبسه، من القعدة، من static shot هذه، من فوق واش راه قاعد، من وين راه قاعد. This should be a condom ad video. شباب وقلوش لا دايما هلوش. Hi, my name is Peter Griffin. عمري عمري انا يبيع الخبور في بلعب في عيني. الو نعم. الو معك شرطة. كاين rapport واحد ال pédo يا خو لازم تجو تجرو. وصفنا هذا ال pédo هذا وشو يدير؟ واحد المراة هكذا كبيرة مع طفل ايا كوبولي no بصح وشنو هذا؟ وعلاه مسكين؟ Let's just say مسكين وخلاص بالك. بيت نفهم برك est-ce que هذه step sis ولا step mom؟ لا لا كان even make jokes هذو بس غير طفل. Oh no oh no. الضحك تاع الزعاف هذا ماشي الضحك تاع الضحك. يا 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 صعبة. The world of Narnia. خرجت من الخزانة، خرجت من الخزانة. She came out of the closet. Whoa. Hello everyone. So awesome. Wow. Wow, it's so good. Hello everyone. This is not cringe. Oh. This is peak content. وش بيك؟ فوتوني كيما داخشين بزاف قال له cringe، هذه cringe هذه. كيف تتكلم الانجليزية في 10 ايام؟ طيني ونعيش وحداني سوبر بيت وثمانين تيا هواك الفاني انا طير الليل الداني. Stop it. Get some help. يا ديدين كمل ورانا معاك الاخر و bon courage حبيبي. Okay ديدنت كلاش. ما خليهاش في خاطرك. بغرير بغرير، سمعتيها؟ نعاودها لك. لو كان خليتها في خاطرها والله ما، لو كان خليتها في خاطرها، لو كان هذا العالم راهو ك better place دوكا. La faute ماشي تاعو، la faute في ال comments. اسمح لي this is so cringe. زوج عفايس ما تامنوهمش، تصويره تاع الساندويتش في المينو وتصاور تاع البنات في الانستغرام. اختي What? Where؟ شكون؟ كاسكيطه شابه على كل حال. انا مش التصويره تاع الماكلة في ال minus والتصويره تاع البنات في الانستغرام. D'accord، شرا مقصوده. She said best to eat, bitch. I don't like best the gas, slowly, bubble fluid, zaza. Shake a pico, titties, I said cuckoo, kukaka. كان لازم يعني تفسدها علينا، كان لازم. She said pass the weed. I don't like to pass the gas, blowing bubbles, blowing zaza. She got big old titties. I said goo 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 gaga. Why؟ اعطونا شوية titties. No no no، ما تعطولوش. Je me demande واش وين تروح في حياتك wrong باش يخرج ولادك هكذايا. شوف ولا باك تتالك هكذا، علاش تكبر وتنسى الطفلة هذه يا اخي؟ Normal. Kid, she's a kid. I can't make fun of kids. البارح راجلي راح يسهر مع اصحابه وطفى تليفونه. شوفوا البارح راجلي خرج يسهر مع صحابه. قعدت نعيط له تليفونه طافي. 4 تاع الصباح تليفونه مازالو طافي. تخلي واحد توسويس. قاعدة نقول يا دار مع من راهو، شكون هاد المراة، وقتاش عرفها، ناناني نانانا. ايا عيطوا لي دوكا من السبيطار، قالوا لي بلي راجلك دار accident وراهو في الكوما. الحمد لله روبوزيت هكذا ولا اكثر. اي اي اي، ظهري déjà كل يوم يوجعني tellement نحمل معايا اثقال ثقيلة جدا جدا. اوف، ودوك استحملت معايا هاد ال cringe خلاص راح يطرطق. Shut the fuck up كاع، غير مضحك، غير مضحك. No، على بالي بلي في راسها كانت خير، في راسها ضحكتها، بصح خليها في راسك. What؟ كاين فيديو جديد à 17. I can't wait. ورونا ال résultat. لامين رياكتي ويريفيوي في ال cringe، وهو اكبر cringe في الجزائر. حبك ها ربي، واحد كيما انت ما زلت نطلب والو من عند ربي. معليش يعني معليش، كل وحده les préférences تاعها صح. شغل not in public, privately please. الليلة نبات نسمع في حسني. اكي sûr، مازال كي sûr بلي واحد هكذا ما زديش طلبي اللي من بعد نسمع فيه حسني، ولا باك يسمعك اندرو ليت. اني بريسيزي اندرو ليت ماشي اندرو تيت. صحاب انستغرام هبالهم باك لو كان يسمعك زعما يا دربت عشكا ما حسني في يبهلوني. Why؟ ما فهمتش عباك، لازم تكون vrai انسان فارغ شغل بزاف في حياتك وما عندكش شغل des ambitions وهكذايا goals les buts هكذا في ال futur تاعك، ماكش تتراسي في futur باش تسمح لنفسك تهبط لهاد الدرجة هذه. لماذا؟ فمعليش مليح علينا باش نديرو cringe content ونكرينجيو مع بعض، نتفكروا شوية الامور. ليدي غاغا ذو ليدي غاغا vibes تقدر تولي مشهورة هذه. اي ايناس غير وخري لي من الطريق راني جاي. اسمعتي تاعي وحدي كنت لاقاشي نقول لكم كيسموها. Yeah هذا ما كان خوتي. خلاص la vidéo هنايا، اش كيش نقدر نزيد نتحمل اكثر. المهم bon normalement رانا كبار ونعرفوا بلا ما نقول لكم بلي باين كنت نحرش في الفيديو هذه، شوفوا cringe نحرش ونريفي we make fun of it بلا ما نروحوا نرسلوا هاد العباد وكلش، قعدوا شغل باش نقصروا. راك شايف، نلتقي في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. I'm back و give me high five شريكي كي راني وليت.